Morocco. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدة الرئيسة، أيتها السيدات، أيها السادة. Let me, before starting making this statement, explain the word habus in my title. Habus is a religious endowment. أتشرف بأن أقدم إليكم في حدود الوقت الممنوح العناصر البارزة في سياسة تدبير الشأن الديني بالمملكة المغربية، وذلك في علاقتها بمناهضة الإرهاب. وكما هو معلوم، فالإرهاب أفعال عنف لإكراه الناس على قبول نمط في السياسة والحياة، وحسب تأويل شاذ لنصوص الدين، تأويل لا تقبله الأغلبية الساحقة من المسلمين، بيد أن هناك مسلمات ينطلق منها الضمير الديني لهذه الغالبية، والإرهاب يحاول استغلالها بشتى الوسائل، ومنها أولاً الإيمان بأن الدين هو الذي يعطي المعنى للحياة. ثانياً اعتبار بعض الوقائع الجارية في التاريخ الحاضر ملتبسة بحيث تشوش على الضمير المؤمن بالقيم المثلى للدين. ثالثاً اعتبار العدل في مختلف مستوياته قيمة مركزية في الدين. رابعاً النظر إلى الدين على أنه يشمل كل ما تقوم عليه وتنتظم به الحياة الفردية منها والجماعية. وعلى هذا الأساس فإن فكرة الإرهاب يمكن أن تتسرب إلى العقول باستغلال الهشاشة في حياة المسلمين، ولا سيما في الجوانب الثلاثة الآتية. أولاً المشروعية السياسية من منظور الالتزام بكليات الدين. ثانياً تأويل النصوص في غياب سلطة دينية علمية وازنة. ثالثاً فراغ أو ضعف في التأثير الديني أو الخدمات الدينية. إن سياسة المملكة المغربية في مجال تدبير الشأن الديني مستمدة من طبيعة النظام المغربي الذي يقوم منذ أزيد من 10 قرون على أن ولي الأمر أي جلالة الملك يستمد مشروعيته من كونه أميراً للمؤمنين، ملتزماً بحماية الدين، حماية وقاية لثوابت المغرب الدينية، وحماية تنمية وتنزيل وفق ما تتطلبه المستجدات. فلنستعرض في الجوانب الثلاثة المذكورة كيف تسد سياسة أمير المؤمنين الطريق على الإرهاب. أولاً عنصر المشروعية، ويتصل به عنصران مكملان هما الإصلاح والعمل وفق الثوابت الدينية. بالنسبة للمشروعية، تعد حالة المغرب مثالية في ثبوت المشروعية الدينية للحاكم، لأن إمارة المؤمنين في بعدها الرمزي والوظيفي هي النظام الأصلي في الإسلام، إذ تقوم على البيعة، والبيعة تعاقد على الولاء مقابل التزام الحاكم بحماية ما يسميه الفقهاء بكليات الدين، وهي تشمل 5 ميادين: حفظ الدين، وحفظ النفس، وحفظ العقل، وحفظ المال، وحفظ العرض. ويشمل مضمون هذه الكليات ضمان كل الحقوق التي تنص عليها الدساتير الحديثة، تضاف إليها حماية الدين. ولا بد أن نشير إلى أن عقد البيعة في المغرب عقد مكتوب تعاد كتابته عند تولية ملك جديد، ويتجدد التعبير عن البيعة كل سنة في ذكرى تولية الملك على العرش. ومن وجوه الانسجام مع العصر أن التعبير السنوي عن الولاء لم يعد يقوم به الوجهاء والأعيان، بل صار يقدمه المنتخبون المحليون. أما على صعيد الحياة الدينية، فالبيعة تجدد أسبوعياً في خطبة صلاة الجمعة، حيث يتم الدعاء للسلطان بمحضر ملايين من المصلين. إن هذا النظام نظام غني بتجربة تاريخية وحس في التواصل العقلاني والعاطفي مع الأمة، نظام له بعد روحي آخر هو النسب الشريف، كما له رصيد في الحفاظ على الوحدة الترابية والنضال ضد الاستعمار. والالتزام بالكليات مستمر اليوم في أعمال الإصلاح التي تتحقق بها في كامل تفريعاتها التفصيلية التي تشمل السياسة والاقتصاد والمجتمع بالأسلوب الحديث الذي يتطابق مع الدستور. وحيث إن إمارة المؤمنين هي المسؤولة عن حماية الدين والمختصة بشؤونه، فإن منطق البيعة لا يترك مجالاً لأي مشروع سياسي على أساس الدين، لأن السياسة ينظمها الدستور ويمارسها الفاعلون في مؤسساتها وبلغتها وضوابطها. أما حماية الكليات الأربعة الأخرى غير الدين فتقتضي القيام بجميع الإصلاحات، وفي مقدمتها الأمن والعدل وترقية المعاش. وهكذا فالناس في الحياة اليومية في المغرب يحكمون على العمل الإصلاحي لأمير المؤمنين على أنه يحمي كليات الشرع
من خلال نشاط دائب لا فرق في تجلياته بين الخروج للصلاة وتدشين المساجد وبين إطلاق المشاريع الاقتصادية والاجتماعية والتربوية، بما فيها المبادرات التي تنمي التضامن وتحارب التهميش والإقصاء. ومن التدابير التي تعزز المشروعية والإصلاح وتتجلى فيها الاستمرارية التاريخية الالتزام بثوابت الدين كما أجمع عليها المغاربة منذ 10 قرون. وهذه الثوابت بالإضافة إلى إمارة المؤمنين هي أولاً العقيدة الأشعرية، وهي لا تكفر الناس ولا تقبل الحكم بالقتل بسبب المخالفات التي تتعلق أساساً بحقوق الله لا بحقوق الغير التي يتولاها القضاء. ثانياً المذهب المالكي على أساس 3 ميزات: أولاها غناه بأساليب استخراج الأحكام من مصادرها، ثانيتها مرونته في إدماج الممارسات الثقافية المحلية في دائرة الشرع، ثالثتها الأهمية التي يعيرها للمصلحة العامة، الأمر الذي يترتب عنه في عصرنا إضفاء الشرعية على كل القوانين التي تخدم المصلحة دون ما تناقض مع قطعيات الشرع. وقد أصدر علماء المغرب فتوى جليلة فريدة من نوعها في موضوع المصلحة العامة في الفقه المالكي، يستفاد منها أن الحكم بواسطة كل القوانين التي تصدر عن الحكومة في المغرب تكتسي كل الشرعية الدينية. وهذا الحكم الشرعي الذي أسسه علماء المغرب يطمئن الضمير الديني أمام المستجدات، لا سيما في مجال الممارسة الديمقراطية. وغاية هذه الطمأنة ألا يتشوف الناس إلى ما يتخيل على أنه الحكم الإسلامي الذي سيأتي ليطبق الشريعة. ثالثاً، أما الثابت أو الاختيار الثالث بعد العقيدة والمذهب فهو رعاية البعد الروحي للإسلام المعروف بالتصوف، على أساس أنه